الدنيا ظلامة، طاح الليل، شدت الستيلو، غمضت عيني لقيت روحي عايش en mode solo. خزرت للمراية، bizarre، y'a personne. ال reflet متاعي ظهر كي وقفت قدام الميكروفون. ما فماش انسان، ما ظهر كان ال rappeur. ال message زعما ما غير راب ما عندكش valeur، ما غير rap man t'es perdu. كتبت اول سطر وفيه ال message reçu. اول سطر كتبته كي حسيت روحي سولو. الدنيا ظلامة، طاح الليل وشدت الستيلو. حسيت روحي في فيلم، كل مرة تتعاود ال scène. وقفت على باب الجنون اللي ضيع الانسان. مهم كال reflet ظهر قدام الميكروفون، العروق اتنفخت بالدم وبدات تخدم les neurones. عملت zoom على ال texte، لقيت des petites particules، الحروف كيف les atomes، تركب الجملة كيما ال molécule. لقيت ال texte كيما la matière عنده structure، structure بعيدة على structure تاع ال littérature. الكلام في بلاصة يتركب باش يعطي sens، يعطي une seule question عندها plusieurs réponses. كل réponse ترجع بيك ديما لنفس السؤال. تحس روحك nombre في équation، تي بركة مش réel. نفس الانسان ب plusieurs scènes في des mondes parallèles. كل شيء ثابت وصحيح كان الحقيقة virtuelle. كل شيء تشوفه يتحرك، انت بركة statique. نفس الضحكة ونفس الوجوه اللي تكتب عليك. ركز وشوية intelligence analytique. اغزر بقلبك للحاجات اللي ما تشوفهاش عينيك. بقلبك تشوف الحاجات اللي كانت invisibles، تظهر لك les points vitaux كي تقف قدامك la cible. برشا camouflage، ما تعملش على ال vision. برشا ماريونيت وبرشا manipulation. خزرت للمرايح وغطست في الاعماق، غاديك لقيت الصدق يتعارك مع النفاق. كل ما نغطس نلقى double personnalité. حبيت نعرف انا شكون، نطلع l'identité. خزرت للمرايح لقيت ال reflet قدامي، انا نتكلم وال reflet ما يعاودش كلامي. عينيا كحلة، عينك بيضة، قل لي انت شكون؟ انت بشر كيفي، عبد ميت ولا جنون؟ Calme-toi، n'aie pas peur، انا مانيش diable. ما تنجم تفهمني كان كي تبدا stable. كيفاش تحبني stable وانت قدامي fantôme؟ Calme-toi، t'es malade، عندك les symptômes، عندك hallucinations visuelles، auditives. على خاطرك مريض عندك les symptômes positifs. انت virtuel، كيفاش نشوفك وتبان؟ تقدر تشوفني خاطرك schizophrène. مانيش مهبول، لا مانيش مريض. كيما الحق والباطل في الدنيا كل شيء عنده نقيض. ما عنديش نقيض ولا image identique. تحكي هكا خاطر ما تعرفش les troubles psychotiques. ما نقدرش نشوف وجهك، خليني غمض عيني. تغمض عينيك نخرج لك sous la forme نتاع ديليني. راسي يولي يوجع باش تهزني للهبال. ريف، calme-toi، باش نسألك سؤال: شنو يصير لك وقت اللي تكتب une chanson؟ تصير لي حاجة مش normale ونولي inconscient. ستيلو نتاعي ولي incontrôlable. كل ما نحب نوقف ونلقى روحي incapable. ساعتها تبدا تجيك افكار و des pensées، افكار bizarres تخلي المخ يبقى coincé. نعدي سوايع على الطاولة وانا نكتب paralysé، في حاجات لا تتقرا لا في ال fac لا في ال lycée. C'est trop compliqué باش نفهمك شنو قاعد يصير. فهمني شنو يصير، نحب نعرف التفسير. L'essentiel كي يجيك ال calme تاع la conscience، تولي تكتب les paroles بال sixième sens. هذاك علاش تكتب حاجات incompréhensibles، حاجات باش توصل تتصورها impossible، على خاطر ما تكزيستي كان في ال monde نتاعي، العالم اللي تدخل له وقت اللي تبدا ماكشي واعي. وصف لي كيفاش العالم، عالم كله flou، كان ما تجيش معاك وقت اللي تدخل له تولي fou. Un monde noir et blanc، ما فيهوش des couleurs، هو كان سبب باش توصل تولي rappeur. هزني، حاب اشوف كيفاش هالعالم. هاني باش نهزك، اما لازم تبقى calme. لازم نعاونك باش تتحكم غادي في l'état mental. ندخل للمخك ونكونترولي l'amygdale. عالمنا مش كيف كيف، العالم تاعي مخيف. لازم نكونترولي ton système neurovégétatif، sinon راك تموت وسبب هو la peur. شوف حاجات غاديكا ما يتحملهاش ton cœur. باش تبدا ترعش لازم نلبسك camisole. دقة قلبك باش تطلع، بدك يتعبى كورتيزول، باش تحس قلبك يقف كي تقطع عليك نفس. كي يتحل الباب اقعد معايا، sinon راك تتمس. ما تغمضش عينيك وقت اللي تشوف les fantômes، خاطر انت ماكش بشر عادي، انت médium، انت hors du commun، مش كيما بقية les hommes. عندك اكثر من 46 chromosomes. Évolution صارت لك في ال programme génétique. C'est trop compliqué même حتى على les scientifiques. وليت différent على l'espèce تاع l'origine. تكونترولي، تتحكم في الادرينالين. لما يقعد المشكل اللي هو انت schizophrène. كي تدخل لهالعالم les symptômes تهج وتبان. تحس راسك باش يترشخ كيف يطلع الدوبامين. باش تتحمل الوجيعة لازم نزرق لك morphine، clozapine ولا chlorpromazine باش يكالميك، وانا نكونترولي système dopaminergique. ندخل للمخ غادي كونترولي les neurotransmetteurs، وهكا تقدر تتحكم في ال souffrance، la peur. حل عينيك، ça y est دخلنا لل dimension. بال Rinnegan عنا اتصال في ال vision. كيما ناغاتو توا عملت لك la même technique. بعينيا توا تشوف العالم اللي داير بيك. ما نشوف في شي، الدنيا ظلام، انا فين؟ انت في dimension، في عالم اسمه Evil Within. عالم كله خراب وكله دم. علاش نشوف الخيالات تمشي فوق الدم؟ الريحة هنا bizarre والجو تحسه مسموم. اسمها حمرا والارض معبية بالوحوش تاع Doom. Calme-toi، ما تخافش مادام انا في راسك. السم ما يضركش مادامك لابس gas mask. تبعني باش نهزك المكان، بلاصة قبلك لتوا ما وصل لهاش انسان. هاني معاك اما قاعد نحس في حاجات bizarres. عادي خاطر قاعد تغطس في ال paranormal. قاعد نشوف حاجات غريبة، حاسس روحي مش مرتاح. Des squelettes تتقطر دم، ريوس معلقة وشباح. كل ما نزيد نقرب كل ما يقوى صوت السلاح. شكون ذاك وجهه يخوف ياكل في التفاح؟ ما تخافش، هذاك ماهوش ennemi. هذاك ريوكي صاحبك الشينيغامي. هذاك كل ما rappeur يعمل معك faute يعطيك الكتاب تكتب له اسمه في ال Death Note. تدخلوا في عالم كيما The Conjuring. تفكر stress post-traumatique warning. بلاصتك في الراب كيما L'Exorciste. انت serial killer اللي يقتل les artistes. الدنيا ظلام، شنيا ذاك القدام؟ جماجم وبالكبير مكتوب الحرف M. تحت الحرف بالضبط محطوط الميكروفون و l'antipape تخرج في ال dioxyde de carbone. هذاك الحرف تبدا بيه des chansons، marionnette، mafia، politique و manipulation. معاني matricule، message وما réponse. حتى اسمك يبدا بنفس الحرف، كل شيء عنده sens. علاش انا كهو كي الرابي نلبس camisole؟ علاش الراب نتاعي معبي ب les codes وب les symboles؟ قدم راسك في البلاصة ذيك وطل، قول لي شنو قاعد تشوف وركز تتلقى الحل. قاعد نشوف في كل rappeur حب يكلاشي اليومات. نشوف في اسطرة تتركب تولي بارولات. قاعد نشوف des équations وعين فوق مثلثات ورقم طيشه يدوروا عليها الزومبي تاع The Walking Dead. نشوف في حيوط مشقة تشعل فيها النار. قاعد نشوف في مراية معبية بالاسرار. ال M تقلبت ولا W قدام ال miroir. ال V الاولى vengeance، ال V الثانية victoire. المراية تتحرك كل مرة تدخلني level. M تقلبت ولا E بالدم كتبت لي evil. الراب نتاعك basé على cette formule، دخلت لك المخك في les neurones و les cellules. Formule فيها evil، victoire، vengeance. في partie من مخك اللي اسمها l'intelligence. لازم عليك تفهم المعنى باش عقلك يستقر. لازم تنتقم من الشر وتنتصر. هذا ال base نتاع الراب اللي يعطي المعنى لكلامك، هو اللي يحدد ويسطر الطريق اللي قدامك، اللي خلى ساقيك تنزف بالدم وطريقك كله شوك، اللي خلى كان عباد قليلة يفهموه. المراية ولا تتحرك، فما خيال فيها يبان، حاجة bizarre اما شكل تاع انسان. حاسس بدني ولا جامد وبدا يتملكني الخوف. ثبت مليح، قول لي شنو تشوف؟ مانيش عارف، بالك شي وليت مجنون. نشوف في راجل متربع، وجهه كل معزة وعنده قرون. الخزرة في عينيه كيما الكوابيس، وعلى جبينه مكتوبة ارقام 666. وبجنبه خيال واحد اخر بدا يبان، راجل عنده عين واحدة ومسلسل ب les chaînes. قاعد يحكي معايا ويقول لي في كلام مش مفهوم. بدني يتحرك وحده، عينيا رزت بالنوم. Stop، رد بالك لا تقدم وارجع. كي تفوت البلاصة ذيك العالم غادي يولي يرجع. كانت تزيد تقدم ما عادش نجم نحميك. لازم ترجع لل monde réel ولازمك تفيق. اقعد واقف، رد بالك تغمض عينيك. اللي تشوف فيه هو manifestation psychique، mélange بين ال conscient بين l'inconscient. لازم في ساعة نخرجك من هال dimension. تحكم في الادرينالين و contrôler les organes. استعمل الكامواي، خدم المانجيكيو شارينغان. بيتسوكي دخلهم في الجونجسو، حرقهم ب les flammes noires، استعمل الاماتيراتسو. تو تحس الوقت واقف، بدك ما فيهوش بوا. كل شيء يولي ظلام، ما عاد تسمع حتى voix. تو تحس روحك stable، يتنحى الخوف. اخزر لقدامك توا، قول لي شنو تشوف؟ نشوف في الدنيا ظلام، طاح الليل، شديت ستيلو. غمضت عيني لقيت روحي عايش en mode solo. خزرت للمرايح، bizarre، y'a personne. ال reflet نتاعي ظهرك وقفت قدام الميكروفون. OK، c'est bon، هاك رجعت. وصلت ل dimension خلتني تفجعت، بلاصة للتوا ما وصل للسيد متاع الشر. كله منك، اخرج من راسي، انت هو سبب. خليت العروق اللي في مخي اليوم تتضرب. ما عادش نحب نشوفك، نحب نعيش normal. انت سبب اللي خلى العباد تعيط لي cauchemar. C'est normal مادام بارولاتك مش من هال monde. انا هو سبب اليوم اللي خليتك légende. مانيش légende، انا عادي كيما الناس. اما انت هو سبب اللي خليتني مش لاباس. خليت الناس اليوم يشوفوني مهبول، والعباد ماهيش قاعدة تفهم انا فاش نقول. انت دخلت المخ متاعي، خديتني en otage. بين الراب متاعي والواقع صنعت décalage. قل لي علاش كل ما نجي نكتب غناية تلبس ال gas mask وتبدا تخزر لي من المراية؟ نكتب كلام تخلي العباد تشوفني مجنون. قل لي بالضبط وجاوب لي، انت شكون؟ قبل ما نجاوبك نعطيك explication. وقت. وقت اللي شد ستيلو تبدا تكتب les chansons, tu perds le contact مع la réalité. في la psychologie تسمى désorganisation. كلمة تتركب والمعنى ماهوش مفهوم، تدخل في غيبوبة ومن بعد تلومني كي تقوم. ما نصلح الاغلاط، خليك تخمم كيف سقراط. كان ما جيتش انا psycho ami ولا psychopathe. انا بان كي يجيك ال calme تاع la conscience، انا partie منك اللي اسمها l'intelligence. الراب تاعك ordinaire، انا نصنع la différence. انا نعمل fusion بين la musique et la science. نزيدك في ال vitesse de traitement de l'information، يدك تكتب les paroles وانت inconscient. انا l'intelligence analytique، نخلي العروق في مخك كيما les fibres optiques. هذاك علاش عندي ديما وجيعة في راسي. انت هو سبب اليوم اللي خليتني قاسي. انت شكون بالضبط؟ العالم نتاعك كله كوابيس. انا partie.